زعما نقدر نكمل واش حبست، نزيد نتحمل. L'affaire هذه محيرتني بزاف بزاف. OK. كل عام وانت بخير. يعطيك الصحة. Non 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 non. بالي سي القاضي، ما باليش شنو صار، ما باليش جابني هنا. أنا جيت باش تعاوني، وراني نشوف فيك راك حبت يديك. ان شاء الله النصايح نتاوعي يفيدوه. من جهة اخرى مانيش رايح نمد لك des faux espoirs ومن بعد نخليك في نص الطريق، لا. حاسس نحترمو ما نقدرش نضرو. اسمحلي، قلت كلام بالك ماشي مليح، على خاطر راني مقلقة شوية. ما تقلقيش روحك، راني فاهمك. ودرك واش لازم نديرو؟ درك نطلبوا البراءة. لازم نطلبوا البراءة. ها بالنسبة ليك سهلة، ها بصح pour la justice. Maître، لازم علينا كامل نخفوا على محمد ياسين. شفتي؟ هكذا نتفق معك، ما لازمش نطلبوا البراءة لأن الأدلة مش كافية، ومن جهة أخرى ما لازمش نقبل les charges اللي راهي عليه. شوفي، الأمور ما رايحاش تكون سهلة، رايحين نلعبوا على الورقة تاع الوقت، ما يهمش واش يكون الحكم، حنا رايحين نديرو l'enquête تاعنا. أنا متأكد بلي رايحين نكشفوا ناس أخرى. راني مستعدة، وإن شاء الله ما نخلو حتى sacrifice، ونديرو كل les moyens اللي عندنا. لك عطيتني قوة وكاين ثقة بيناتنا. وش بك؟ راني نشوفك خايف تخسر. انا مانيش عارف وعلاه ما كاش حابة ديري في بالك اني راح ندير كل مجهوداتي في هذه القضية. مدام راك عطيتيني الثقة على كل حال، وراني نحس بلي هذه القضية راهي في الجيب. انا قلتها ونعاودها، راني معوله ونبقى معوله. صح، هذا انا متفاهمين. نبداو نشنو في les preuves مع les informations اللي ربما نبداو بال commissariat، التقارير ربما تعطينا حاجة اخرى. شوف انت واش لازم وانا راني معاك. صباح الخير. واقيلا قلقتكم. معليش دقيقة راني معاك. لا دقيقة لا زوج، درك نقدم نفسي. Juge d'instruction في l'affaire تاع محمد ياسين. انت l'avocat ديالو وانت مدام ستي يماه. قضية وحده وتهمنا بين ثلاثة. الحمد لله اللي جيتي، هكذا تعاونيني في القضية، هكذا راني حاس روحي نقدر نتنفس. من جهتي خذ راحتك. مدام ما شفيتيش عليا. خذوا راحتكم، ما تخلقوش. راني حاس بلي رايحين نديروا une équipe d'enfer. واش معناها l'enfer؟ ما شفيتيش عليا. دوك نفكرك. بين ريتا وعيوني بندقية، والذي يعرف ريتا ينحني ويصلي لإله في العيون العسلية. بيننا مليون عصفور وصورة، ومواعيد كثيرة. أطلقت نارا عليها بندقية، وتواعدنا على أجمل كأس، واحترقنا في نبيذ الشفتين، وولدنا مرتين. ريتا سميشة. ستي. وش راكي؟ الحمد لله. المداولة بعد حين. حكمت المحكمة على المتهم بالسجن المؤبد. جلسة مرفوعة. مستوى درع منه. والله ما على بالي. ايه الله يحسن العون. شميشة، مدام شميشة. مش كاين غير الخير. هاد العشية كاين سهرة عند جعفر، ورانا حاب تجي معايا. غير وراكي حابة نجيب لك bouquet de fleurs باش ترضي بهاد العرضة. ما يشقاش، انا تم ماذا بيا نروح، بلاكش ما نلقى حاجة تفيدني في l'enquête. Très bien. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. صح. جوزي جبت لكم خبر يفرح. خبر يفرح. صباح الخير، سمحي لي. قولي لنا الخبر اللي يفرح سميشة. عطيني قبل القهوة باش نفطن شوية، من البارح ما رقدتش. ما عليه. حتى حنا ما رقدناش الكامل. ال problème تاع محمد ياسين مقلقنا بزاف. قول لي عزيز، ياك نقدر نسقيلك باسمك؟ ايه اذا تحبي، pourquoi pas. ماذا بيا؟ سميشة، عزيز داير كي التاتا ويدخل بالخف في اللعب، غير خذي راحتك. Il est très très ouvert. Très bien. فرغي لي شوية قهوة، وماذا بيك تعطيني حاجة ناكلها، ياك تعرفيني ستي من زمان نحب ناكل. ستي طعت لها باسمها. هذا حكاية طويلة طويلة وقديمة، خلي من بعد تحكيها لك. C'est bizarre، الدعوة هنا راهي غامضة، وعلى حسب الشوفه. صاحبتك ماهيش مليحة. ما راكيش مريضه par hasard؟ هاد الساعة راني très bien. باين عليه psychiatre تاع الصحة. تقولشي عليه طالب. بصح تقدر تساعدني في l'affaire. ماشي دركا، من بعد. هيا خلاص ما تحشمنيش. دوك نتقلق تاع الصح. انا ما نحبش اللي يستغل معايا بزاف. ما تقلقيش سميشه. تعرفي هذه واش يسموها؟ Une réaction professionnelle. سمحي لي، ما كنتش ناوي نقلقك، هذه هي طبيعتي، ما نتسقمش. معليش، غير ما تقلقش روحك انت ثاني. سميشه ما تعرفهاش، طفله très sensible، بصح قادرة واعرة كي تحب. او تي تاني ها، اوه نعرفك مليح مليح. ماذا بيا نحكيو على محمد ياسين ونوصل. عندك الحق، هذه هي اللي تهمني. سميشه مشي قلتي لنا جبتي خبر يفرح. تبعت راس الخيط وصلت la source. La source كيفاش؟ Secret professionnel docteur. اي بصح واش هاد la source اللي هضرتي لنا عليها؟ انت تحب تفهم بزاف ها؟ ولا هذا défaut professionnel؟ ودرك جيتو تداوسو. سمحي لي سمحي لي، راني عيان، اعذريني. معليش، نبداو وين حبسنا، من la source. وصلت la source وعلى بالي بلي مفتاح الحل راهو في يدي. تقدري تعطينا les informations اللي عندك؟ هاد الساعة ما نقدرش نستعمل les renseignements اللي عندي، ما نقدرش نتحرك كيما نحب. ونقدروا نعرفوا واش هي السبه اللي خلاتك ما تتحركيش كيما تحبي؟ على خاطر وعدت. وعدتيه sans informations، كيفاش نخرجوا وليدنا من الحبس؟ على بالي وين لازم نحوس باش نخرج محمد ياسين من الحبس. انا le vrai coupable ما يهمنيش هاد الساعة. ان شاء الله يجي الوقت يا ربي ويبان صح. ستي شوفي فيا، بدك تعرفيني مليح، انا ما تبدلتش. ندافع على محمد ياسين وانت على بالك علاش ندافع عليه ونجري عليه. اسمحي لي. هي قفزة وفاهمة و intelligente وتعرف واش دير. واش بديتي تغيري؟ Ah bon؟ اليوم ما نقدرش ندير لكم un cours magistral. Alors واش تقولوا لو كان نهضروا على موضوع كبير، موضوع كلاسيكي؟ حياتي كي البحر الهايج وانا في وسطه شاده في حطبه ونتلاوح مع امواج وبلا هدف، مانيش عارفه وين راح يرميني. اذا عندك كلمة برهني. راكي تحدي فيا دوك نبين لك واش نقدر ندير.